أهلا بكم. إذا كنت داير تخطط لشي حاجة وخاصك تعرف حالة الطقس فأنت في المكان المناسب. خلونا نبداو. بالنسبة للشمال فطنجة والرباط غيكون فيهم شوية دال شمس مع شوية د السحاب، مزيان ديال شي نزهة على البحر. أما فكازا غيكون الجو دافي ومريح، متنساش داكشي ديال النضاضر. باش نجيبوها لمراكش، راه غادي تسخن بزاف فوق 30 درجة. شرب الماء بزاف إذا كنت غادي تكون في الزنقة. فأغادير غيكون جو مزيان ديال البحر مع درجة الحرارة فوق 20 درجة. وللي غاديين لجبال الأطلس خدوا معاكم شي جاكيت خفيف باش في الليل. وفي الصحراء راه سخونة بحال ديما، ما كاينش شي جديد. دابا سواء كنتي داير تخطط لشي جولة في مدينة أو شي مشية في الجبل أو نهار على البحر، حنا غاديين نعاونكم. بقاو تابعونا باش تعرفوا آخر المستجدات، وأتمنى لكم جمعة مزيانة.